هلا وشلونكم؟ اليوم جيناكم فيديو جديد. اليوم رايحين نستلم السيارة من راس الخيمة. طبعا خلصوا كل شيء، ركبوا الانتركولر بايبنج، ركبوا الجيجات جوا السيارة، وشنو اسمه، ركبوا الريسنج فيول بومب. هسه نحتاج طبعا ساعة على ما نوصل ونشوفكم هناك، وراح نقول لكم على شغلهم وكل شيء، وراح اقول لكم ايش قد كلفت هالفيديو. راح نستلم السيارة ونشوف صوته ونشوف عزمه وكل شيء. يلا نشوفكم هناك. هسه نحتاج دقيقتين على ما نوصل، وراح نراويكم شنو نسوي بالسيارة. ويلا خلينا نشوف السيارة. وصلنا وركبوا كل شيء، شغل 100. باعوا الانتركولر بايبنج. خلينا نراويكم الجيج هسه، نشغل السيارة ونراويكم كل شيء. ركبوا الجيجات بالسيارة ونسى ينزلقوها او ما سووها عشان اني اختار شلون، وهسه راح نحطها هنا، نلزقها هنا. هسه راح نشغل السيارة، نسمعكم صوتها. شغل ها؟ ايه. ما في ما يسكتنا. ايوه ممكن شويه حار. اي معلم. هسه راح نسمعكم صوت التوربو. Shut up. What do you think of the turbo sound? Cultural. Like setup. Please, like setup. Jafar, what do you think? What do you think? Don't lie. I don't like this car. آخر صوت لعيونكم. اسمع. عكستها. شوفوا الانتركولر بايبنج ايش قد مرتب. هنا طبعا كنسلنا بلو اب فالف عشان يطلع هذا الصوت. اوكي، انتركولر هنا، وما شاء الله يعني شغل الضفيره كله زين. باعوا كنا وكاله. طبعا السياره ما بيها مكيف لانه فتحوا الماكينه، وشنو اسمه، انا قلت لهم ما يحطون، فراح نرجع بدون اي سي. هسه طبعا سمعتكم الصوت ونركب الجيج هسه، واخيرا خلصنا من السياره. وبس ارجع البيت راح اقول لكم ايش قد صرفت عليه، ايش قد كلفتني كل شيء. المهم هسه راح نودي السياره البيت، فيلا خلينا نرجع. طبعا هسه خلصنا كل شيء براس الخيمه اخيرا. هسه راح نرجع البيت. طبعا هسه وصلنا للبيت، جربنا السيارة وجربنا كل شيء بالسيارة، واذا ما تلاحظون شيء هاي بس بالار بي، ها بال 25 سوري، بس بالار بي 25. شوفوا، تشوفون الحمامة؟ الحمام وين صاير؟ باوري وين واصل؟ هاي بس بالار بي، يقولوا ما شاء الله. اوكي، بال1 جي 2 جي لا حبيبي، اقل يعني شوية قريبة من الصفر. اوكي،
جيجات هنا طبعا. اكو هاي معدلتها راح احطها هنا، خلي ارايكم وين هنا راح احطها احلى. اوكي وشنو اسمه يعني هسه السيارة كماكينة الحمد لله خلصنا. طبعا السيارة وسخة لازم يراد لها تنظيف. اوكي بس شوفوا شوفوا من جوا. شو رايكم بمكان الجيجات ابدله او بقيه هنا؟ طبعا هاي القاعيل اشتريناها بالفلوق السابق على قولة الاماراتيين طلعت عنقاش، فما حنركبهم بالسياره لانه ما طلعت حلوه. وطبعا نفس ما قلت لكم راح اقول لكم ايش قد كلفتني الماكينه وتركيبها وكل شيء. كلها كلفت بالضبط 6500 درهم 6700 درهم تقريبا، يعني ما اقدر اتذكر، يمكن انا مشتري شغلات وما متذكرهم. بس المهم الماكينه كلفتني وتركيبها وكل شيء، الفيول بومب اشتريته والانتركولر بايبنج والانتركولر كلها كلفتني 6,500 6500. فطبعا اللي يسالوني يقولوا لي 6500 6000 درهم كلفتك ويا الماكينه وتغيير الماكينه شغل الماكينه وكل شيء، كلفتك 6500 تسوى او لا؟ انا اقول تسوى، لانه يعني كان بدلت السياره، لانه فرق هوايه. قبل يعني كنت ادوس بالسياره والله ما احس باي شيء، بس هسه غير نفس ما رايت لكم هسه الدوسه هسه دزتها. وطبعا هاي ولا شيء. الى هنا انتهت الحلقه، واذا عجبتكم الحلقه لا تنسون تضغطون اللايك والسبسكرايب. لايك ستارت وشير حق شير حق الحلقه. لك شاف. اوكي مثل ما شفتوا الحين جبنا السيارة وطلعت 100% شغلها، وهم هم شغلهم 100%، شغل الجراج بأم القيوين 200. اوكي ويلا ان شاء الله نشوفكم بالسادس او سابع فلوق والله ما اتذكر. يلا مع السلامة.